guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وهلا فيكم في فيديو اليوم. يطمع يص. اليوم نحن رايحين للعرس وحنتجهز انا وياكم، وحنروح انا وياكم ورفيقتي كمان. فمن الصبح هي عم تحاول تضحكني لانه عم صور، فالله يسامحها. هلا هلا حنبلش نتجهز، حنعمل make up وحنلبس انا وياكم. صار لي فترة طويلة صراحة ما عم روح للأعراس، يعني تقريبا شي 3 سنين. Kanka susar mısın lütfen ya? Falan sürersin zaten. Şu güzel olur. Islak mendilleri al da videoda kötü çıkmasın. Aa. Edelim. İyi oldu mu şu an canım? Evet. Oldu. İyi mi? Süreyim biraz daha. İyi bence. İyi iyi, böyle iyi. Değil mi? Çok fazla şey yapma. Çok da zaten kızarıyorum ya. Evet. Çok uzun durdun ya. Ben yanında kısacık kaldım. Ben topukluyu çıkarsaydım videoda. Açamıyorum. Elim Nasıl terledi ya. açılıyor? Ben eyeliner nasıl çekeceğim? Çekemiyorum ben de. Nasıl yapacağım? Ben de başkasını çekemiyorum ki. Çekebilsem sana çekeyim. Çekmesem mi acaba? Böyle. Çekemiyorsan uğraşma şimdi, mahvedersin. Olmazsa yapacak bir şey yok. Sileriz. Değil mi? Aynen öyle. Guys، محتارة انه البس هاي الزرقاء ولا الحمراء صراحة، بس اعتقد انه هاي طالعة فيها احلى، ما بعرف والله. Nasılız aşkım? Çok güzeliz. Arkadaşlar. Güzel miyiz? Kanka beni böyle çek videoda. Çok güzel oldu. Arkadaşlar biz geldik. Düğüne gidiyoruz. Evet, nasıl olmuşuz? Çok güzeliz. Aa, nereden çıkalım? Buradan çıkalım. Yol kapalıymış. Durun. Düşebilirim şu an. Düşebilirim şu an. Ay gözü, ay dede geliyor aşkım. Yerim seni. Dede geldi. Guys، رجعنا. انا تعبت كتير كتير، شوفوا حالتي شلون. هاي الشي اللي لبست، كنت حالبس ال dress تبعي الاحمر، بس صراحة حسيت انه هذا احسن، حسيته انه لابق للاعراس، ما بعرف، فكتير حبيته، فلهيك لبست هاد. Yes، هيك ال look كان، كتير استمتعت. وهلا حغير ثيابي مشان اروح لانه تعبت وبدي انام. Arkadaşlar. حبيت أنادي الشتاء بهذا ال look، لأنه فعلا هالسنة حسيت إنه الصيف مر حر كتير. أنا إنسانة بتحب الصيف كتير، أصلا أنا مولودة بشهر 8، يعني شلون ما أحب الصيف؟ بحب الصيف كتير، بس يعني بحب التغيير، يعني الحرارة الحرارة شوي الواحد بيصير مخنوق، خصوصا هون في اسطنبول عن جد فصل الشتاء بيكون يعني كل الأيام ممطرة وفي غيوم وكآبة وهيك. هالجو كمان ما بحبه كتير صراحة، بس جو الخريف كتير كتير بجنن. الخريف والربيع وكمان الصيف، هالثلاث فصول اوف اوف اوف. كالعادة حاطلع برا ف حورجيكم شعري. فطبعا ما رح نطلع بهالشعر، لازمنا نعدله. انا يا جماعة مشط ريفلون كتير عم تسالني من وين حناخده، من وين هيك. انا اخذته من ترنديول، هون ما موجود store تبع ريفلون على ما اعتقد بتركيا، فاخذته من ترنديول. على حسب البلد اللي انتم فيها ممكن يكون عندكم store ريفلون، ممكن يكون website على الانترنت بيبيع الشغلات تبع ريفلون، بس يعني لانه سالوني بعض الناس من وين اخذتيه. هلا فينا اعدل شعري 100% تمام، بس صراحة بدي يكون شوي طبيعي. بحط سبراي اللي بيحمي من الحرارة اول اشي، بعدين بسوي شعري. شفتوا شلون بجنن، شلون عم يصير الشعر؟ بس من الاحسن تسوى بعد ال shower، يعني يكون هيك شعركم شوي مبلل، بيطلع الشعر احلى صراحة. كنت في الاول حاعمل شوي بشوي، بس بعدين حسيت بحرارة صراحة لانه لابسة هي، لهيك عملته هيك، فردته وعملته بطريقة عشوائية، يعني بيطلع احلى صراحة. على فكرة هذا مش اعلان يا جماعة، انا اخذتها لحالي وعم انصحكم فيها لانه عم استخدمها، يعني مش اعلان مش ولا اشي.